يكلب وصوره يلا يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي الشيخ محمد علي أبو سمرة. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. أما بعد يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع الشر حسنة تضحية وخالق الناس بالقرحة. وفي الختام أسأل الله العظيم أن يجعلكم ممن يسمعون قولا بارك الله فيكم. ما شاء الله ما شاء الله. سلم عليه سلم عليه. وهات كمان هيك خذ. هاي أحلى إحرام شتوي. خلاص نعمل له مكافأة إن شاء الله قريبا جدا. أحلى مكافأة لعيونك.